سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع الدنيا في ميزان الشرع. إخوة الإيمان، الدنيا دار اختبار وابتلاء. قال تعالى: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. فيزرع الناس اليوم ليقطفوا غدا في الآخرة، فالدنيا مزرعة للآخرة. وقال تعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فالدنيا صائرة إلى زوال وفناء. وعن المستورد بن شداد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بماذا يرجع. رواه مسلم في صحيحه. وقال تعالى: وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. فعمر الدنيا في جنب الآخرة قليل. فعن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم اضطجع على حصير فأثر في جنبه، فقالوا له: ألا نأتيك بشيء يقيك منه؟ قال: لا، ما لي وللدنيا، ما أنا والدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها. رواه الترمذي، والحديث في صحيح الترمذي. إخوة الإيمان، الدنيا دار ممر وليست دار مقر. وهذه الدنيا مدة سفره مراحل، فكل يوم وليلة مرحلة من المراحل، ولا يزال الرجل يطويها مرحلة بعد مرحلة حتى ينتهي سفره. والناس يتراكضون في تنافس الدنيا خوفا من فواتها، ويبذلون الغالي والنفيس، ويضيعون الصلوات، ويقعدون عن الجماعة، مع أن نعيم الدنيا لا يزن عن نعيم الآخرة ذرة رمل. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يخاف على أمته الفتح من الدنيا
والافتتان فيها. قال النبي صلى الله عليه وسلم كما رواه عمرو بن عوف، قال النبي صلى الله عليه وسلم للأنصار لما جاءه مال من البحرين: أبشروا وأملوا ما يسركم، فإني لا أخشى عليكم الفقر، ولكن أخشى أن تبسط عليكم الدنيا فتتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. رواه مسلم في صحيح. وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا فتحت عليكم فارس والروم أي قوم أنتم؟ قال: نقول كما أمرنا الله. قال: أو غير ذلك؟ تتنافسون ثم تتحاسدون ثم تتدابرون. فبين النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث آثار انفتاح الدنيا: التدابر والتحاسد ثم سفك للدماء، فكل هذه من آثار فتح الدنيا على الناس. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض. إخوة الإيمان، إن مما ذكرنا لا يفهم منه أن نترك الدنيا وأن لا نطلب من الدنيا ما يصلح آخرتنا، بل الدنيا التي منعها الشرع دنيا تضييع الحقوق والواجبات، دنيا التساهل في المحرمات، ودنيا تضييع الحقوق. فهذا هو الذي منع النبي صلى الله عليه وسلم منه ومنع الشرع منه. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا